بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. صلاة ينحل بها الكرب وتنفك بها العقد. اللهم اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات يوم يقوم الحساب. اللهم آمين يا رب العالمين. لو أول مرة تخشي عندي القناة يا ريت تعملي لايك واشتراك وتشيري الفيديو عشان يوصلك كل جديد، والمتابعة عندي حطي لايك وشوفي الفيديو للآخر وشيريه وتدل على الخير كفاعله ونبك من الأجر والثواب إن شاء الله. النهاردة هتكلم عن حاجة بسيطة جدا، وهي 3 حاجات نزلوا من الجنة ما زالوا موجودين على الأرض لحد النهاردة، وإن شاء الله موجودين لآخر العمر يعني. أول حاجة اللي هو الحجر الأسود. الحجر الأسود ده في الحقيقة هو نزل من الجنة، كان أبيض مثل لون التلج، مش اسود زي ما هو اسمه كده الحجر الاسود. هو اسمه الحجر الاسود بس كان نازل ابيض زي لون التلج، مثلما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: نزل الحجر الاسود ابيض مثل الثلج ولكن سودته خطايا بني ادم. يعني شوفوا خطايانا احنا يا بني ادمين هي اللي سودت الحجر الاسود، كان لون التلج بقى اسود. تاني حاجة هي نهر النيل ونهر الفرات، مثلما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: صلى الله عليه وسلم تسليما: رأيت الجنة فيها 4 أنهار، نهران باطنان ونهران ظاهران. النهران الظاهران هما نهر النيل ونهر الفرات، وأما النهران الباطنان فهما فيحان وجيحان. ثالث حاجة وهي مقام سيدنا إبراهيم عليه السلام. زي ما قلت لكم ثالث حاجة وهي مقام سيدنا إبراهيم عليه السلام الذي وقف عليه في بناء الكعبة، والحجر ده عليه أثر أقدامه دلوقتي، مثلما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: إن الركن والمقام ياقوتتان من الجنة. صلى الله عليه وسلم، صلى عليه وسلم تسليما. فيديو بسيط لكن يعني معلومات جميلة جدا جدا ومفيدة. أشوفكم في حلقة جاية بإذن الله.